شنو علاقتك بالكبير سمير صبيح الله يرحمه؟ والله كانت يعني علاقة بين استاذ وتلميذ، يعني رجل رحمه الله عليه. يعني تربطكم علاقة. اي اكيد، أي. ورثيته يستحق الرثاء مثل سمير صبيح. يستاهل. لذلك انا قلت له اكو بيت قصيدة الرثاء، هو الناس كلها نشرته بحكم انه ليش؟ انه هذا البيت يوالم شكو شخص فاقد له عزيز دافنه جوا التراب. لذلك قلت له انا تمنيت دفنك كون دفن سلاح اللي يحتاجك يرد القبر يطلعك. ايوه الحمد لله. انا عندي بيت هم رثيته يقول، بس اسمع البيت. ايه. يقول احبك رغم ما عندي علاقة وياك. لا العايش راس. ايه. من تكرهه ما تقدر. الله الله، هاي قمة الشجاعة.